حياكم الله مرة أخرى في عالم من المساجد. سنتحدث هذه المرة عن أحد المساجد المهمة جدا في سنغافورة. وكما تعلمون سنغافورة منطقة أو دولة ذات عرقيات وأديان متعددة، ولذلك يكتسب هذا المسجد قيمة خاصة. مسجد الإصلاح في سنغافورة يقع في منطقة مكتظة بالبنايات الشاهقة، ويحاول أن يوجد لنفسه مكانا أيقونيا يترابط مع عيون المارة ويتخاطب معهم بأشكال مختلفة. المسجد في تكوينه الفراغي يشير إلى رمزية عميقة جدا، وهي الإسلام المنفتح. ولأن سنغافورة متعددة الأعراق والأديان، لذلك فالانفتاح ومحاولة التواصل مع الآخر ومفهوم التسامح، مفهوم الانفتاح، مفهوم الترحيب، مفهوم الترابط حتى لأولئك غير المسلمين، يمثله هذا المسجد بشكل أو بآخر على المستوى الفراغي وحتى على المستوى البصري. في تكوينه البصري قام المصمم السنغافوري أو شركة سنغافورية اسمها فورمورك آركيتكتس بتصميم هذا المبنى. ومفهوم المركز الإسلامي المتعدد الوظائف المرتبط ببيئته الحضرية هو موضوع مهم جدا. غالبا وعبر التاريخ قلة من المساجد التي تنفصل عن محيطها الحضري، وهذه نقطة أساسية جدا يجب أن نفكر فيها. هذا المسجد وكثير من المراكز التي لاحظناها خلال استعراضنا للعديد من المساجد حول العالم، المسجد بطبيعته مرتبط بمحيطه الحضري، كما هو أساسا مرتبط بمحيطه الاجتماعي، هو يربط الناس، فكيف ينفصل عن المحيط الحضري والمحيط الاجتماعي؟ وبالتالي هذا المبنى على وجه الخصوص يحاول أن يترابط في دولة هي حقيقة مدينة صغيرة سنغافورة، ويحاول أن يتداخل مع البيئة الطبيعية الخضراء المحيطة بكتل المبنى، ولكنه في نفس الوقت يقدم بعض الأفكار المهمة جدا. مبنى المسجد قاعة الصلاة تقع في على منصة مرتفعة تذكرنا بالمساجد والأضرحة المغولية التي هي غالبا مرتفعة عن الأرض. لو لاحظنا جميع المساجد المغولية في منطقة شرق آسيا، وهي أثرت حقيقة على أنماط المساجد في شرق آسيا. حتى المسجد المركزي في وسط كوالالمبور مثلا هو مرتفع عن الأرض، يسمح لمياه الأمطار أنها تمر تحت المبنى. ففكرة ارتفاع قاعة الصلاة عن الأرض هي فكرة عميقة جدا وتاريخية وظفها المعماري بذكاء في هذا المسجد، وتظهر حقيقة في منطقة يصل لها المصلين عبر سلالم من جهتين، بعضها للنساء وبعضها للرجال، مع وجود مواضع في نفس مستوى قاعة الصلاة، بينما تم تخصيص الدور القبو تحت الأرض لمواقف السيارات وقاعة متعددة الأغراض خدمات مختلفة، منها مكان الوضوء المركزي. الفكرة بشكل عام هي فكرة تحاول أن تربط الذاكرة التاريخية بالفضاء الحضري المتعدد الأعراق والأديان، بالفضاء الحضري المستقبلي ذو العمارة المكتظة الشاهقة. فكيف سيكون المسجد بين كل هذه المتغيرات وهذه المعطيات؟ ربما يكون هذا المثال أحد الأمثلة التي يجب أن نركز عليها في المستقبل، لأنها تعطي حالة دراسية عميقة جدا لماذا سيكون وضع المسجد في المدن العالمية، في الجلوبال سيتيز، كيف سيكون في الفضاءات أو المراكز الحضرية المكتظة. ربما تكون هذه المحاولة أحد المحاولات المهمة
إضافة إلى فكرة التسامح التي حاول أن يعبر عنها المعماري من خلال المسقط المفتوح. في اعتقادي خصوصا في المناطق التي يعني يكون فيها السكان يعني غالبيتهم غير مسلمين، وبالتالي فكرة الانفتاح على الآخر، محاولة جذب الآخر، محاولة التخاطب مع الآخر من خلال عمارة المسجد، في اعتقادي أنها نقطة يجب أنها تحظى بأهمية كبيرة جدا، لأنها تعبر عن الرسالة. ماذا يعني ستكون عليه رسالة المسجد في القرن ال21؟ كيف يمكن أن تكون العمارة من خلال بساطتها، من خلال مباشرتها، من خلال بعث بالرسائل وبالرموز البسيطة للآخر الذي ربما لا يعرف شيء عن الإسلام، كيف يمكن أن تصنع هذه العمارة البسيطة المبهرة المؤثرة المنفتحة في يعني عقل الآخر، ويعني تحاول أن تجذبه. صناعة الإيمج أعتقد أن هذه مهمة عسيرة يجب أن نبتعد فيها عن التكرار وعن التقليد، لأن عمارة التقليد لن تقدم الكثير، ربما تكون منفرة، ربما تكون هي الحاجز الأول. في اعتقادي أن شكل المسجد المعاصر والمستقبلي هو العنوان الأساسي الذي يمكن أن يجذب الآخر لفهم ماذا نريد وكيف نفكر. فبدلا من أن نضع الحواجز التي ارتسمت في الصورة النمطية في أذهان الآخرين عن المسجد، يفترض أن نبحث عن صور جديدة وأفكار جديدة لا تخرجنا عن عمارة المسجد، بل تكرس أن المسجد مبنى عابر للثقافات، يستطيع أنه يتعامل مع معطيات العصر، وسباق في يعني توظيفه للتقنية والأفكار الجديدة، وفي نفس الوقت هو مبنى يعني متسامح، هو مبنى يربط الناس ويجعل منهم يعني مجموعة واحدة. وهذا ما يجب علينا أن نحاول أن نقدمه في عمارة المسجد في المستقبل. هناك الكثير التي تمس عمارة المستقبل، سواء من الناحية الفلسفية والتاريخية أو من الناحية التقنية. ربما هذا أحد المساجد الذي يمكن أن يعتبره أحد الأمثلة الدراسية يعني مسجد المستقبل في المحيط الحضري المكتظ في المجتمعات المتعددة الأعراق والأديان، وبالتالي أعتقد أنه يستحق أن نقوم يعني بدراسته بشكل أفضل، ولعل الأيام القادمة تسمح لنا حقيقة بالدخول في تفاصيل أكثر في مسجد مثل هذا المسجد الذي يثير الأسئلة ويتحدى كثير من المصممين التقليديين لعمارة المساجد. ونراكم إن شاء الله تعالى في لقاء آخر في عالم من المساجد.